أحبتي، تعالوا بنا في هذه الخطبة، وهذه الخطبة هي رسالة لنا جميعا. هذه الخطبة هي لكل من أودي في دينه، لكل من أودي في عرضه، لكل من أودي في شرفه. هذه الخطبة لمن تأدى من كلام الناس، لمن تأدى من حديث الناس. اسمعوا إلى هذه القصة والتي يرويها لنا من؟ أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، والتي تخبرنا كيف تعدى عليها المنافقون، وكيف أنهم اتهموا زوجة أعظم البشر صلى الله عليه وسلم. واتهموها في ماذا؟ اتهموها في أغلى ما تملك، في عرضها وفي شرفها. يقول أبو بكر والد أم المؤمنين عائشة: والله ما مرت علينا مصيبة في الجاهلية ولا بعد الجاهلية أعظم من هذه المصيبة، أنه أوديت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. تعالوا بنا لنستلهم العظات والعبر، لنستلهم العظات والعبر والدروس. روى الإمام البخاري رحمه الله عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى معركة من المعارك كان يقترع بين أزواجه. تعرفون النبي حينما يخرج إلى المعركة تمتد إلى أيام، ناهيك أن السفر ربما يمتد إلى أشهر. لابد أن يكون مع النبي صلى الله عليه وسلم زوجة من زوجاته. فكان من عدل النبي صلى الله عليه وسلم أنه قبل المعركة يقترع بين أزواجه ليخرج من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم من يعينه في المعركة. وإذا بالحبيب صلى الله عليه وسلم في غزوة بني المصطلق يقترع بين أزواجه، فتخرج القرعة على أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. فتخرج أم المؤمنين مع النبي صلى الله عليه وسلم. وتعرفون كانت المرأة توضع على هودج، وهذا الهودج كان يوضع أعلى البعير ليصنع حجاب عن الرجال، كي لا يرى الرجال النساء في طريقهم للمعركة. يومها تقول أم المؤمنين عائشة: فتوقفنا لنستريح. فذهبت أم المؤمنين عائشة لتقضي حاجتها مع بعض صحيباتها، فقضت أم المؤمنين حاجتها. فلما عادت وإذا بأم المؤمنين عائشة تفقد عقدها، وكان هذا العقد هو لأم سلمة رضي الله عنها. فعادت لتأخذ العقد، فلما رجعت وإذا بالجيش قد ذهب وقد سار وقد مشى. فوقفت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها مكانها على أمل أن الجيش سيفقد عائشة ويعود ليأخذ أم المؤمنين عائشة. فطال الانتظار نامت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. كان هناك صحابي اسمه صفوان. هذا الصحابي كان كسول، كان يتأخر عن المعارك ويتأخر عن الجيش. كان الصحابة يستغلون تأخر صفوان عن الجيش في أنه يأتي بما فقد في ذهابهم إلى المعركة أو عودتهم من المعركة، فكان يأتي بما فقد. فتأخر يومها عن المعركة، فلما جاء رأى أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. تقول أم المؤمنين: فإذا به يطلع على سوادي، فكشف الغطاء عن أم المؤمنين. كشف الغطاء عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. تقول: صفوان كان قد رآني قبل فرض الحجاب، يعني هو يعرف أم المؤمنين عائشة بشعرها،
رأى أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قبل أن يفرض الحجاب. تقول فهو يعرفني. قال فلما نظر إلي عرفني فأشاح بوجهه ثم قال كلمات، قال لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون، ثم سكت. تقول والله ما قال غيرها، ثم ركب البعير. تقول أم المؤمنين عائشة والله ما قال لي اركب البعير حياء من صفوان. تقول والله ما قال لي اركب البعير. قال فركبت البعير فركب صفوان وظهره لأم المؤمنين. هذا حياء من صفوان، كان ظهره لأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. فانطلقا. وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة ولم يعلم بعد أنه قد فقد أم المؤمنين عائشة، لأنكم تعلمون أن النساء يكن في الخلف من النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يعلم النبي. فجاء صفوان، فلما قبل صفوان وأم المؤمنين عائشة على البعير، وإذا بالذي يرى هذا المشهد عبد الله ابن أبي ابن سلول، وهو رأس النفاق. وإذا به يرى هذا المشهد ليستغل هذا الموقف، كأني بعبد الله ابن أبي ابن سلول بإعلامنا هذا اليوم، وهو يتعرض للدعاء ويتعرض للمشايخ ويتعرض لأهل الدين، ليس نكاية في عرضهم وليس نكاية في شرفهم، وإنما نكاية فيما يحملون في قلوبهم من دين. فنظر عبد الله ورأى هذا المشهد، ثم وقف أمام الناس ثم قال والله ما سلمت منه ولا سلم منها، والله ما سلمت منه ولا سلم منها. فأشيع الخبر في المدينة، وبدأ الناس يتلقفون هذه الأخبار، وبدأت حرب التي تدور في زماننا، حرب النسخ واللصق. وبدأ الناس دون أن يتبينوا، وبدأ الناس يخرجون الأخبار ويتحدثون عن أم المؤمنين عائشة، وإذا بالخبر يصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وإذا بالنبي يخرج من بيته. هون عليك يا من أديت في عرضك، يا من أديت في شرفك، هون عليك. أودي النبي من قبلك، ومن أنا وأنت أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم. هون عليك. خرج النبي من بيته، النبي زكاه ربه الذي لا ينطق عن الهوى، الذي يتنزل عليه الوحي، يخرج من بيته ويشير الناس إليه أن هذا هو زوج التي زنت، يشير الناس إليه بالبنان، هذا محمد وقد زنت زوجته عائشة. هون عليه. ضاقت برسول الله، أودي رسول الله، فمن أنا وأنتم؟ بل تخيل معي أن الوحي في كل واقعة كان يتنزل على النبي، وكان يخبر النبي صلى الله عليه وسلم، ويأتي الله عز وجل بآياته ليخفف عن النبي، إلا في موقف أم المؤمنين عائشة انقطع الوحي لمدة شهر. ماذا يفعل النبي؟ كيف سيدافع النبي عن عائشة؟ كيف سيدافع عن زوجته أغلى ما يملك، وهو الذي قال في عائشة لا تؤذوني في عائشة؟ كان دوما يقول النبي لا تؤذوني في عائشة. فانقطع الوحي عن النبي صلى الله عليه وسلم، حتى تقول أم المؤمنين عائشة أنني بعدها مرضت، فدخل علي النبي صلى الله عليه وسلم. تقول والله ما كلمني ولا سألني ولا راجعني. النبي حتى اللحظة يعلم أن أم المؤمنين لم تعلم أنها قد أشيع عنها هذا الخبر، فالنبي جبرا بخاطر عائشة لم يراجعها، جبرا بخاطر أم المؤمنين لم يخبرها. تقول والله ما سألني ولا راجعني ولا كلمني، غير أنه كلما مرضت كان يعطف علي، إلا أنه في هذه المرة
قد تغير. والنبي صلى الله عليه وسلم كان في كل مرة يخرج من بيته يشيرون عليه بالبنان، وقد مر شهر ولم يأتي الوحي. شفيت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وخرجت مع أم مصطح وهي صحابية، خرجا ليغتسلا، فمشت أم مصطح فتعترت فسبت ابنها وقالت تعس مصطح. فقالت أم المؤمنين عائشة أتسبينه وقد شهد بدرا؟ أتسبينه وقد شهد بدرا؟ فقالت يا أم المؤمنين والله إنك لا تدرين ماذا قال فيك. قالت في؟ قالت نعم. قالت وماذا قال؟ قال عنك كذا وكذا يا عائشة. قالت وهل وصل الخبر إلى الناس؟ قالت نعم. قالت وهل وصل الخبر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت نعم. ذهبت بعدها، عرفت الخبر، ذهبت بعدها أم المؤمنين عائشة إلى النبي، فاستأذنت النبي أن تذهب إلى أبيها ابنة الصديق. لم يأتي خبر حتى الآن ببراءة أم المؤمنين عائشة، فنظرت إلى أمها قالت يا أماه ألا أخبرتيني بالخبر؟ فقالت يا عائشة إن لك ضرائر ولا بد أن أحد قد افترى عليك فهوني عليك. فدخلت على أبو بكر، وأبو بكر لا يستطيع أن يبرئ ابنته إلا بنزول الوحي، إلا بكتاب الله، لا يستطيع. قالت يا أبتاه يا أبا بكر ألا أخبرتني؟ وإذا بأبو بكر يجهش بالبكاء. بكى الصديق رضي الله عنه، فدعا النبي صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب وأسامة بن زيد. علي زوج ابنة النبي فاطمة، وأسامة هو حب ابن حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجلسهما قال يا علي هل رأيت شرا من عائشة؟ النبي يشهد الصحابة على من؟ على زوجته، فهون عليك. قال هل رأيت شرا من عائشة؟ قال والله لا أعلم عن عائشة إلا خيرا. قال يا أسامة هل علمت عن عائشة شرا؟ قال والله يا رسول الله لا أعلم عنها إلا خيرا. كل من تحدث عن عائشة من الصحابة زكى أم المؤمنين عائشة. ثم بعد ذلك ذهب النبي إلى بيت أبي بكر وجلس أمام أبي بكر أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، وإذا بالنبي بعد طول انتظار، بعد شهر كامل من الصمت، وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يتكلم. فنظر إلى عائشة قال اسمعي يا عائشة إن كنت قد أذنبت فاستغفر الله، إن كنت قد أذنبت فاستغفر الله، فإن العبد إذا تاب وأناب غفر الله له، وإذا كنت بريئة سيبرئك الله. قالت أم المؤمنين عائشة فمسحت دموعي، ثم نظرت إلى رسول الله ونظرت إلى والدي. ما تستطيع أن تجيب. نظرت إلى أبو بكر قالت يا أبتاه أجب رسول الله. فقال أبو بكر والله لا أجد إجابة لرسول الله. فنظرت إلى أمها قالت يا أمه أجيبي رسول الله. فقالت أمها والله لا أجد إجابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وحتى الآن لم ينزل الوحي. ثم قالت عائشة اسمعوا إني لأعلم أن هذا المقال قد تمكن من قلوبكم. ثم قالت إن كنت بريئة والله يعلم أنني بريئة فلن تصدقوني، وإن قلت لكم لم أفعلها والله يعلم أنني لم أفعلها ستصدقونني، ولكنني أقول لكم كما قاله، وأرادت أن تقول كما قال يعقوب، لكن عائشة صغيرة
15 عاما نسيت اسم يعقوب. من شدة الحزن والألم نسيت اسم يعقوب، فقالت والله لا أقول لكم إلا كما قال أبو يوسف، والله لا أقول لكم إلا كما قال أبو يوسف، فصبر جميل والله المستعان، فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. إذا تلهمت عليك المصائب وتعاظمت عليك الكروب وآذاك قيل وقال، فليبقى شعارك فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. إن آذاك الناس، إن اتهموك، إن افتروا عليه، إن تخلى عنك الصاحب والقريب والحبيب والأخ، إن تخلى عنك الناس في المحنة وبقيت وحدك، هون عليك بشعارهم فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. قالت هذه الكلمات وإذا بجسد النبي يرتعد، وإذا بالعرق يتصبب من وجه النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه علامات نزول الوحي، هذه علامات نزول الوحي. وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم ينتفض ثم يقول يا عائشة، يا عائشة أبشري لقد براك الله من 7 سماء، أبشري يا عائشة قد براك الله. تقول عائشة والله ما كنت أتوقع أن ينزل في قرآنا، ما كنت أتوقع، كنت أتوقع أن النبي سيراني في المنام أنني بريئة في رؤيا، أنا أحقر من أن ينزل في قرآن، لكنها نتيجة الصبر، نتيجة الاحتساب، نتيجة أن تعلم أن الله معك حتى ولو كنت وحدك، ولو كان العالم كله ضدك. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولئن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. تقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وإذا ب9 آيات في مطلع سورة النور، 9 آيات تنزل في من؟ في أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. ماذا قال الله عن هذه الحادثة؟ ماذا قال الله عن هذه الحادثة؟ قال الله عز وجل لا تحسبوه شرا لكم، لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. حينما يأتيك الابتلاء لا تظن أنه شر، حينما تسمع أذية الناس بأذنك وتقرأ حديث الناس عنك، هون عليك وصل قلبك بقوله تعالى لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.